السلام عليكم. انا جيت. السلام عليكم. ظهور مرض الفطر الأسود المناعي في مصر. المرض ده موجود من قديم الزمن يعني، ولكنه ظهر مؤخرا في مصر، وده بيجي نتيجة نقص المناعة في حالتين. حالة ان المريض اللي عنده كورونا وعنده طبعا نقص مناعة، بيجيله المرض بسبب انه بياخد كورتيزون ومضادات حيوية بطريقة خاطئة، أو يعني بكمية كبيرة. أو ممكن يكون المرض بيجي في حالة تانية، تلوث التربة، السماد، وطبعا تلوث المحاصيل، وبيجي نتيجتها المرض ده اللي هو الفطر الأسود المناعي. مرض الفطر الأسود المناعي بيجي لمرضى الكورونا حاليا في الهند بكثرة، وده مرض خطير جدا، هو مرض نادر. يقال ان الفنان سمير غانم الله يرحمه ويحسن اليه جاله مرض الفطر الاسود المناعي قبل ما يموت، نتيجة طبعا كورونا ونقص المناعة واخذ ادوية كتير، مضادات حيوية وكورتيزون. طيب، علاج المرض ده بيكون ازاي؟ باستئصال علاج المرض الفطر الأسود المناعي، باستئصال المكان اللي اتوجد فيه المرض. يعني هو بيبدأ بالجيوب الأنفية، بعدين بيدخل على العين، بعدين بيدخل على المخ، ودي بتكون نهاية المرض طبعا بالموت. بيموت الإنسان اللي بيوصل للمخ بتاعه. يقال إنهم بيستأصلوا الجيوب الأنفية لو كان فيها المرض كعلاج، أو بيستأصلوا العين طبعا، يعني بعد الشر على الجميع، وان شاء الله محدش يجيله المرض ده. ويا جماعه، لما يكون عندكم كورونا او شاكين عندكم كورونا، لازم ترجعوا للطبيب وما تاخدوش اي مضادات حيويه وبس، او انكم تكسروا من اخذ المضادات الحيويه والكورتيزون. طيب، حقيقة المرض ده موجود بكثرة في الهند حاليا بسبب نقص المناعة، ولكن في مصر ظهرت حالات طبعا مش كتيرة. ربنا يسترها عليكم كلكم جميعا، وربنا يحفظكم ويحفظ أولادكم، وإن شاء الله تعدوا المحنة على خير. ويا ريت كلنا نحاسب وما ناخدش أي أدوية وبس من غير ما ناخد إذن الدكتور، أو من غير ما نسأل فيها مختصين. وبلاش ندخل على الإنترنت كتير ونشوف الناس استخدمت إيه للعلاج الكورونا وناخد زيهم. يا ريت بلاش بلاش يا جماعة. وايه تاني؟ برضو لازم نكون في حريصين على موضوع النظافة ده. التعقيم. آه التعقيم يا جماعة، اللي يشك ان هو عنده كورونا بلاش الفزعة دي قوي والخوف قوي. انا مريت بالظروف دي، وبناء على تجربتي بقى بحكي لكم اللي حصل بالظبط. انه حد من ولادي هنا كانت مدرسته ظهر فيها الكورونا، وطبعا عملوا تحليل مسحة لكل الولاد، وكانت نتيجة ابني كان عنده كورونا. وانا اخدت الموضوع عادي جدا، وكنت واخده الموضوع بضحك وهزار وتهديج، وما كنتش محسساه انه ده مرض وانه حاجه صعبه، وانه عملته كانه معامله عاديه، يعني فاهمين، يعني اللي هو كانه احنا نعدي المحنه واحنا عادي، وكل حاجه كانت تمام. وطبعا اهتميت باكله وتغذيته كويس، واهتميت طبعا ان هو يكون حالته النفسيه، اهتميت بان حالته النفسيه تكون مظبوطه علشان يعدي من المحنه دي. لان الحاله النفسيه هي متوقف عليها كل شيء بصراحه. يعني كل ما تكون حالته النفسيه كويسه، كل ما جهازه المناعي بيكون اقوى وبيعدي المحنه وبس. وربنا يستر على الجميع ويحفظكم يا رب جميعا، ويحفظ لكم اولادكم، ونعدي من المحنه دي على خير ان شاء الله كلنا جميعا. بس ده اللي انا كنت عايزه اقوله. شاب سوري 22 عام عمره، يطعن شاب بلغاري الجنسية عدة طعنات، والسبب كان انهم اتعرف عليها عن طريق موقع لافلي.
تقريبا. ده موقع هنا يعني للتعارف وكده. الشاب البلغاري كان يعني بيميل انه يكون بنت، يعني كان فاهمه ان هو بنت، انه انثى يعني، او جاي زي ما بيقولوا. طبعا الشاب السوري ما كانش يعرف ده، وتعامل معاه على انه بنت، وطلب ان هو يقابله او انهم طبعا يتقابلوا. فاكتشف ان هو ولد مش بنت، فاصابه بعدة طعنات. الواقعة كانت في مدينة دريسدن في المانيا. الشاب السوري عمره 22 عام. عقوبة السجن مدى الحياة على لاجئ سوري يدعى عبد الله، بولاية ساكسونيا مدينة دريسدن تحديدا، حيث أنه قتل زوجين مثيليين. أحدهما توفي في الحال، والآخر كانت إصابته كبيرة. وطبعا اتحكم عليه. مفيش هنا إعدام زي ما احنا عارفين، يعني مفيش أحكام بالإعدام، فبيتحكم عليه بالسجن مدى الحياة. تقريبا عندكم بتسموه مؤبد. شاب 21 عام، يدعى عبد الله، واعترف بجريمته، وقال انه بيعمل كده علشان تعليم الدين الاسلامي طبعا. وبس. سلام.